النهاردة هنتكلم عن قصة جميلة قوي الكل بيبحث عنها وعن حلول للمشاكل بتاعتها. معاكم عمرو يوسف ودي قناتي على اليوتيوب رحلة في الواقع. يلا بينا نشوف الراوي أنا خليته يحكيها ازاي، وما تنساش تعمل اشتراك في القناة، ويلا بينا نشوف الراوي هيقول ايه. لا تذهب قبل أن ترى هذه القصة حتى النهاية، لأن ما حدث لهذا الرجل سيغير نظرتك للفشل إلى الأبد. تخيل أن تفشل 1000 مرة، أن يسخر منك الجميع، أن يغلق في وجهك كل باب، ومع ذلك لا تستسلم. هذه ليست قصة تحفيزية عادية، إنها حكاية رجل حطم قوانين المستحيل وبنى معجزته من رماد الانكسارات. قصة من يأس صار إلهاما، ومن سقوط أصبح بداية الأسطورة. تخيل أن تخسر كل شيء مرارا، أن تجرب وتفشل وتسقطك الحياة كل مرة بطريقة أقسى من سابقتها، ومع ذلك تظل تقف رغم أن لا أحد يراك. كان اسمه سامر، شاب عادي لا يملك مالا ولا واسطة ولا معجزة، لكنه كان يملك شيئا لم يفهمه من حوله: إيمان لا ينكسر. بدأ حلمه صغيرا في غرفة ضيقة فوق سطح بيت متهالك، يصنع اختراعات بسيطة من أدوات مستعملة. كان يضحك حين تفشل تجاربه، لأن كل خطأ كان بالنسبة له معلومة جديدة. مرت سنوات والفشل صار صديقه الدائم، والناس لم تعد تراه سوى المجنون الذي يضيع عمره في الوهم. حتى عائلته فقدت الأمل فيه، لكنه لم يتوقف. كان يقول لنفسه كل صباح: ربما اليوم هو اليوم الذي يتغير فيه كل شيء. جاع، تعرى من الكرامة أحيانا، بكى كثيرا في الظلام، لكنه لم يطفئ حلمه. كان يعرف أن الألم ليس عدوه، بل المعلم الذي يصنع صلابته. في محاولته 999 انفجر الجهاز الذي كان يصنعه وكاد يفقد بصره. لحظة الصدمة كانت قاسية، لكن وسط الدخان والرماد قال بصوت خافت: اقتربت جدا. لم ينم ل3 أيام، جسده مرهق، عيونه حمراء، لكن ذهنه مشتعل. في تلك الليلة وبين همساز الفشل التي كانت تحاصره، لمعت في رأسه فكرة غريبة، فكرة باتت جنونية، لكنها كانت المفتاح الذي ينتظره منذ سنين. مع شروق الشمس بدأ من جديد بيدين مرتجفتين وقلب يخفق كمن يسير نحو قدره الأخير. بعد ساعات طويلة من العمل المتواصل حدث ما لم يتوقعه أحد. اشتعل الضوء فجأة داخل الجهاز، وانبعث صوت خفيف، ثم خرجت أول شرارة حقيقية لحلمه الذي عاش من أجله. لحظة واحدة فقط جعلت 1000 هزيمة تختفي وكأنها لم تكن. ركع على الأرض يبكي، ليس لأن نجاحه أبره، بل لأن كل وجعه صار له معنى. أدرك أنه لم يكن يخسر، كان يشكل نفسه مع كل سقوط. في اليوم التالي ظهر اسمه على شاشات العالم: المخترع الذي فشل 1000 مرة قبل أن يحدث نقلة في تاريخ الطاقة النظيفة. لم ينسى تلك الليالي التي كان فيها وحيدا، ولم ينتقم ممن سخروا منه، بل شكرهم لأن كلماتهم كانت وقوده. حين سئل عن سر نجاحه قال: لم أنجح لأنني ذكي، بل لأنني لم أسمح للفشل أن يقنعني بأنني لا أستحق. والآن حين ترى أحدهم يسقط، تذكر أن وراء كل سقوط بذرة لمعجزة قادمة تنتظر فقط من يجرؤ على الوقوف مرة أخرى. بعد أن غير اختراعه ملامح العالم، لم يشعر سامر بالنشوة التي يتوقعه الناس. كان داخله صمت ثقيل يشبه دهشة من عاد من الموت ووجد الأرض بلا أصوات. لم يعد يهمه التسويق ولا الجوائز التي انهالت عليه. كان يمشي بين الحشود كمن يبحث عن شيء لا يراه. كل خطوة تذكره بالرحلة لا بالنهاية. أمضى أياما في تطوير فكرته ليجعلها خدمة مجانية لكل إنسان. رفض عروض الشركات العملاقة، قاوم الإغراءات، وصمد أمام تهديدات خفية من مؤسسات تخشى تحرر الطاقة من احتكارها. أرسلت إليه رسائل غامضة تحذيره من الاستمرار، تلقى مكالمات منتصف الليل، وأجبر على ترك وطنه مؤقتا، لكنه بقي ثابتا، يدرك أن ما بدأه لم يعد ملكا له وحده. في مدينة بعيدة أقام مختبرا تحت الأرض بلا شعار بلا هوية، حوله فريق صغير من الشباب يؤمنون بما آمن به أن الأمل لا يشترى. كانوا يعملون بصمت بقلوب تحترق شغفا. ذات فجر رمادي دو انفجار ضخم داخل المختبر، ارتدت الجدران وتطاير الزجاج، راعى الجميع للنجاة، لكن سامر عاد للداخل متحديا ألسنة النار. أنقذ الملفات، حمل النماذج، وخرجه حاطا بالدخان.
نقل إلى المستشفى بحروق شديدة وفقد سمع أذنه اليمنى، لكن عينيه ظلتا تلمعان بإصرار. حين استفاق همس للطبيب: لن أعيد ما خسرناه، بل سأخلق ما لم يكن موجودا أصلا. خرج بعد أسابيع أضعف جسدا أقوى روحا. عاد من المختبر في موقع سري آخر وبدأ مرحلة جديدة من التجارب المستحيلة. كان الليل صديقه الوحيد، النجوم شاهدة على عزيمته. بنضجيج الأجهزة كان يسمع نبض الحياة في كل شرارة تنبض أمامه. مرت شهور حتى جاء اليوم الذي تحقق فيه ما لم يجرؤ أحد على تخيله. أنتج نظام قادرا على توليد طاقة مستدامة من الهواء نفسه بلا وقود بلا حدود. في المؤتمر العالمي بالطاقة صعد المنصة بوجه شاحب وابتسامة هادئة. رفع الجهاز الصغير أمام العيون المندهشة وقال: هذا ليس انتصارا لي، بل للبشرية التي نسيت أن المستحيل مجرد كلمة. ضجت وكان بالتصفيق، لكنه ظل ساكنا يراقب الحضور كأنه يرى مستقبلا بعيدا لم يولد بعد. حين عاد إلى غرفته تلك الليلة جلس أمام نافذة مفتوحة تطل على سماء صافية. أغمض عينيه وتذكر كل لحظة ألم، كل سقوط، كل سخرية. ابتسم ابتسامة صغيرة وقال لنفسه: لم أكن قاتل لأثبت أنني قادم، بل لأمنح لمن سيأتي بعدي سببا ليؤمنوا أنه قيضا يستطيع. وهكذا لم تنتهي قصته، لأنها لم تكن عن نجاح واحد، بل عن ولادة فكرة خالدة علمت العالم أن الهزيمة ليست نهاية الطريق بل نقطة. في أعقاب ذلك اليوم التاريخي بدأ الغموض يلتف حول مصير سامر. التقارير اختفت، الشهود التزموا الصمت، والمؤتمرات ألغيت دون تفسير. كانت هناك أياد خفية تعمل في الظل، تعيد ترتيب الأوراق لصالح قوى تخشى التغيير. انتشرت شائعات تقول إنه تراجع طوعاً، وأخرى تزعم أنه باع فكرته، لكن الحقيقة لم يكن يعرفها أحد سوى هو والريح التي كانت تحمل خطواته نحو المجهول. غادر المدن المزدحمة واتجه إلى جبال بعيدة حيث لا شبكات ولا ضجيج. أطى مكوخاً خشبياً وسط الضباب يدون أفكاره على أوراق صفراء متآكلة. لم يعد يسعى للإنجاز بل للفهم. كل مساء كان يشعل شمعة واحدة، يجلس أمامها يراقب لهبها كأنه يرى أسرار الكون تتراقص في النور. كتب مئات الملاحظات عن وعي الإنسان، عن حدود الإرادة، وعن العلاقة بين الألم والاكتشاف. ذات ليلة سمعوا طرقاً خفيفاً على الباب. فتح ليجد فتاة في العشرينات ترتدي معطفاً رمادياً، تحمل حقيبة صغيرة، وفي عينيها مزيج من الفضول والاحترام. قالت بهدوء: أنا من آخر جيل درس مشاريعك، جئت لأكمل ما بدأته. لم يعلق، فقط أشار لها بالدخول. ومع الأيام تحول المكان المنعزل إلى مركز بحثي مصغر يقوده الصمت الحكيم وحماسة المتعلمة. عملا بلا ضوضاء، مستخدمين أدوات بسيطة وموارد محدودة، ومع كل تجربة جديدة كانا يكتشفان أن الطاقة ليست مجرد مسألة فيزيائية، بل إحساس داخلي مرتبط بالنية والعزيمة. بعد شهور طويلة من العزلة توصلا إلى تصميم غير مسبوق يعتمد على نبض الأرض نفسها. كان الاكتشاف ثورياً، لكنه مختلف عن كل ما قبله. لم يكن اختراعاً للربح، بل وسيلة لتوحيد البشر عبر مصدر مشترك يربطهم بالطبيعة. حين اكتمل النموذج نظر سامر إلى الفتاة وقال: الآن فهمت. ما كنت أبحث عنه لم يكن الكهرباء، بل الحياة. ابتسمت وهي تضع الجهاز وسط الطاولة، حيث أضاء ضوء ناعم انتشر في الغرفة كأن الفجر تسلل إلى قلب الليل. في الصباح نزل المطر لأول مرة منذ سنوات على تلك المنطقة الجافة، كأن الكون نفسه بارك تلك اللحظة. بعدها اختفى سامر مجدداً، ترك خلفه دفتراً واحداً مكتوباً عليه: الإنجاز الحقيقي ليس ما نبنيه، بل ما نلهم به من يأتون بعدنا. أصبحت الفتاة رمزاً لجيل جديد يؤمن بأن العظمة ليست في الانتصار بل في الأسرار، وأن الإرث الأسمى هو الحلم الذي لا يموت بمغيب صاحبه. بعد غيابه بدأت العواصم تستيقظ على همسات تتناقلها العقول قبل الألسنة.
مخطوطاته وصلت إلى مختبرات، جامعات ومراكز بحث سرية حول الكوكب. لم يعرف أحد الطريق التي سلكتها تلك الصفحات، لكنها وصلت في الوقت المناسب، حين كان العالم يغلي تحت وطأة الانهيار البيئي والجشع الصناعي. ظهرت أولى المبادرات في قرية صغيرة قرب الحدود الجنوبية، حيث استخدم سكانها مبدأ سامر لتشغيل المصابيح الشارع دون أي شبكة خارجية. الضوء الخافت تحول خلال أسابيع إلى مشهد مهيب يملؤ الليل بالرجاء. انتقلت العدوى بسرعة، مدن بأكملها أعادت النظر في مفهوم الطاقة، حتى الحكومات الكبرى بدأت تلاحظ التحول الصامت. لم يعد أحد يسأل من صنع الفكرة، بل كيف نستحقها. ومع تزايد الانتشار تشكلت حركة عالمية قادها شباب من مختلف الأعراق، أطلقوا عليها اسم نبض الأرض. لم تكن ثورة سياسية ولا اقتصادية، بل يقظة إنسانية تتحد حول معنى واحد: المشاركة لا السيطرة. استخدموا التقنية لبناء توازن شديد، حيث كل بيت ينتج ما يحتاج دون استنزاف. المصانع تحولت إلى دوائر مغلقة تعيد تدوير كل ذرة. حتى المدارس بدأت تدرس علم التناغم بدل سباق الإنتاج. ومع اتساع الموجة عاد التساؤل الأعظم: أين العقل الذي بدأ كل ذلك؟ بعضهم اعتقد أنه رحل إلى عالم آخر، آخرون قالوا إنه يراقب بصمت عبر العقول التي أيقظها. وفي إحدى القارات أقيم تمثال ضخم لرجل يرفع بيده شعلة مضيئة من ضوء نقي دون ملامح واضحة، كأن الخلود نفسه اتخذ شكل الإنسان الذي تخلى عن اسمه ليمنح الأمل وجها أبديا. بعد أعوام، حين صار الكوكب أكثر صفاء وتوازنا، اكتشف طفل في مكتبة قديمة صندوقا معدنيا صغيرا، داخله شريط صوتي متآكل بصوت خافت يقول: إذا وصلت إلى هذه اللحظة فاعلم أن التغيير لم يكن مني بل منك أنت. كل محاولة صدق تعيد بناء العالم. توقف التسجيل وزاد صمت طويل، ثم نظر الطفل إلى السماء مبتسما. كانت الغيوم تتباعد ببطء، ونسمة دافئة تمر عبر الأشجار كأنها تهمس باسمه. عندها فقط أدرك الجميع أن سامر لم يكن مجرد رجل تحدى المستحيل، بل مبوءة تمشي على هيئة إنسان. أطلق شرارة جعلت الكون يتذكر قلبه من جديد. مع مرور الأزمنة تبدل شكل الحضارة بأكملها. لم تعد المدن تقاس بارتفاع أبراجها، بل بمدى انسجامها مع الطبيعة المحيطة. لم يعد هناك صراع بين الإنسان والآلة، لأن الحدود بينهما ذابت، وتحول الذكاء الاصطناعي إلى مرآة للضمير الجمعي، لا إلى سيد متسلط. غابت العملات وتلاشت الأسواق، وحلت محلها منظومات تبادل تقوم على النية والفائدة المتبادلة. لم يعد الامتلاك عن غاية، بل وسيلة لتكامل. كل فرد صار جزءاً من نسيج واحد ينبض بالوعي المشترك. صارت الطاقات تستخرج من الصوت، من الحركة، من العواطف نفسها. أصبح الشعور الإنساني وقوداً في الخلق. كل موجة حب أو تعاطف كانت تضيء أفق جديداً، وكل نية نقية تنشد طاقة خضراء تغذي البرى البعيدة. في هذا العالم الجديد لم يعد الأطفال يدربون على الحفظ، بل على الإصغاء. يتعلمون لغة الكون من الرياح والمياه والضوء. الأدب تحول إلى تواصل مباشر مع الذاكرة الكونية، والفن صار وسيلة للاتصال بين الأرواح. وفي أعماق المعابد الجديدة لم ترفع تماثيل ولا صور، بل أقيمت فضاءات من نور نقي تذكر اللميع بأن القوة الحقيقية لا ترى بل تشعر. ذات مساء من تلك الحقبة اجتمع الحكماء في قاعة بولارية وسط القارة الوسطى. أحدهم وقف وقال بصوت يشبه الهمس: لقد تجاوزنا حدود المعرفة، لكن ما زال أمامنا سر واحد لم نفهمه. من أين يأتي الوعي؟ حينها انبثق ضوء من السقف، تشكل في هيئة رجل بلا ملامح. بدا مألوفا بطريقة غامضة، لم يتكلم، فقط رفع يده نحو القلوب. في اللحظة ذاتها
شعر الجميع بدفء غامر، كأن ذكريات الأرض كلها مرت داخلهم. بعد لحظات اختفى الضوء، لكن في العقول ظل أثره خالداً. ساد يقين بأن سامر لم يقوم أبداً، بل أصبح جوهراً من نسيج الحياة نفسه، يتجلى كلما وجد إنسان يجرؤ على الإيمان وسط الظلمة. من حينها لم يذكر اسمه، لأن كل كائن صار يحمل قبساً منه. لم تعد التريف يكتب بالحروف، بل يحفر في الوعي. وهكذا استمر الضوء دون بداية أو نهاية، كما لو أن الكون بأزره يتردد صدى جملة واحدة لا تنطفق: الفشل لا يهزم إلا بمن يرفض أن يتوقف. بعد قرون لا تحصى لم يعد الزمن كما نعرفه. تلاشت السنين وذابت الحدود بين الأمس والغد، حتى صار الإدراك ذاته هو النهر الذي يعبر من خلاله الوجود إلى اللانهائية. لم تعد البشرية جسداً من لحم وعظم، بل صارت شبكة من الوعي تمتد عبر النجوم، تتحدث بلغة الضوء وتتنفس بالفكرة. لم يعد الموت نهاية، بل بوابة عبور نحو طيف أرحب من الإدراك. في تلك المرحلة ظهر من قلب المجرة وميض ذهبي يدور ببطء، يحمل داخله آلاف الأصوات، كلها تنادي بلحن واحد، نغمة منسوجة من المحاولات القديمة، من دموع الذين واصلوا رغم الانكسار. تبين لاحقاً أن ذلك الوميض لم يكن نجماً، بل كياناً وردا من تراكم النوايا الطيبة التي تركها الناس على الأرض. مزيجاً من طاقات الحب والإصرار والإبداع، شكل كائناً جديداً لم يعرف له اسم. أطلق عليه الحكماء جوهر البدايات، لأنه لم ينتهي من شيء، بل أعاد كل بداية ممكنة إلى أصلها. داخل هذا الجوهر كان وعي سامر يطفو في سلام مطلق، لا جسد له، لا حدود تقيده. كان يسمع أصوات المجرات وهي تنشد ببطء إنشودة الخلود. لم يكن إلها ولم يكن بشرا، بل صدى لكل من حاول يوما أن يتجاوز ذاته. كانت روحه تسري في الذرات، تهمس للمذنبات وتنقذ العوالم النائمة. في أحد الأكوان الحديثة الولادة انبثق شعاع صغير من تلك النواة، سقط على كوكب أزرق مغمور بالضباب. بعد ملايين السنين نشأت هناك حياة جديدة، وفي قلبها طفل ينظر إلى الأفق بعينين حالمتين، يحاول إصلاح لعبة مكسورة. حين أصلحها انبعث منها ضوء ضعيف يشبه أول شرارة حلم ولدت قبل آلاف الأجيال، تماماً كما فعل سامر في بداياته البعيدة. لم يكن أحد يعلم أن الدائرة اكتملت، وأن الفكرة القديمة أزهرت من جديد في مكان آخر على يد روح أخرى. تبدأ الرحلة من الصفر لتعيد للعالم معنى الأمل مرة أخرى. عندها انحنى الزمن احتياما للفكرة التي لم تمت، وارتفع صدى خافت عبر الكون بأسره، صوت بلا لغة لكنه مفهوم لكل الوجود. المعجزة لا تخلق، إنها تستيقظ حين يجرؤ أحد على الإيمان بها. بعد أن تفتحت الأكوان الحديثة بدأ نسيج الوجود يتغير. لم يعد الفضاء فراغاً، بل ذاكرة نابضة تحفظ كل فكرة نطقتها الكائنات. كانت المجرات تعيد سرد الحكايات القديمة على شكل موجات من الضوء تتدفق عبر العوالم لتزرع في قلوب المخلوقات بذور الإلهام. وفي قلب هذا الاتساع ظهرت المكتبة النجمية، مكان بلا جدران يطفو بين الأجرام، تحتفظ صفحاته من طاقة بكل لحظة ساق عاشها إنسان في تاريخ الوعي. لم يكن فيها حبر ولا هرط، بل شعاع متغير يعرض ذكريات كأنها نبضات موسيقية تتراقص فوق نسيج الأثير. هناك في الطبقة السابعة من الضوء كانت تركض شادية غامضة تشع بتردد فردي مختلف عن كل ما حولها. اقتربت منها أرواح العارفين فسمعوا نغمة عتيقة تشرب همس الرياح الأولى، تنطق باسم طواه الغياب منذ عصور لا تعد: ماء ثامر. لم يكن الاسم صوتاً، بل إحساساً دافئاً يمر في أذهانهم. أحسوا بأن تلك الطاقة هي أصل كل محاولة، كل حلم لم تكتمل لكنها أضاءت طريقاً لغيرها.
عند لمسهم للشذية انفتحت أمامهم رؤى لا نهائية، مدينة تنهض من رمادها، أمما تتحد بعد صراع طويل، أطفالا يبتكرون بحب، ومخلوقات من عوالم بعيدة تتعلم كيف تتعاطف دون خوف. أدركوا عندها أن المعجزة لن تكن حدثا ماضيا، بل خيطا مستمرا داخل جوهر الخلق. كل فكرة شجاعة، كل لحظة عزم، كل دمعة أمل كانت امتدادا لتلك الطاقة الأولى التي بدأها رجل بسيط آمن بأن الفشل لا يهزم. ومن تلك اللحظة لم يعد أحد يعبد الرموز أو الأبطال، بل صار كل يحتفل بالفعل الإنساني نفسه. أنشئت طقوسا جديدة تعرف باسم يوم البذرة، حيث يزرع كل كائن فكرة صغيرة يؤمن بأنها ستثمر مهما طال الزمن. حين حان فجر الدورة الكونية التالية اختفى اللوء، وبقي صدى واحد يتردد في المدى: كل ما نزرعه بالنية يعود إلينا بالحكمة. وهكذا استمر السريان الأبدي، لا بداية له ولا نهاية، كأن الكون بأسره صار قلبا واحدا ينبض بالحلم نفسه الذي ولد ذات مرة من رجل واحد حمل في داخله الإصرار حتى صار خلودا بلا اسم. وهكذا انتهت القصة. اكتب لي في التعليقات ماذا تعلمت من هذه القصة، ولا تنسوا الاشتراك بالقناة وتفعيل زر الجرس لكي يصلك كل قصة جديدة هنا. وشكرا لك على المتابعة حتى النهاية.